زدت نشوف من قلبو رعد ولا خوف، جنروحو في طير ينفعو ونقتايل جراحو. مقتالي جاني مجروح طالب طيري علق مع الطيار وراحو، عيد اللي كان اليوم يروح. قلبو يحبني لو غاب علي عوام، وعلى محبته كيف جرى ننساه. اش جا وعده يا وعده، ياك محبتنا من الله اللي سنسه ما قال جفاه. يصلحو بعد ما تولى مسموح، طالب طير يعلق على الطيار وراحو، عيد اللي كان اليوم يروح. مشاهدينا الاعزاء متتبعي قناة الجزائر تي في وفي برنامج نصبح ديزاد ولينا معكم مرة اخرى. J'espère que ما طولناش عليكم بزاف كما عودناكم في كل مرة. كاين ويحضر معنا في البلاطو ضيف ثاني. اليوم ضيفنا هو اسمه جمال الدين مليحي، وهو ناشط على مواقع التواصل الاجتماعي. صباح الخير جمال. صباح النور اختي حنان، ça va؟ لاباس وانت يا؟ والله غير النعمة الحمد لله، ربي يسوال عليك. اذا جمال، بالك انا نعرفك، بالك كاين ناس يعرفوك، كاين ناس بزاف يعرفوك، بالك المشاهد الكريم يطرح سؤال يقول شكون جمال؟ Oui bon، جمال الدين هذا جمال الدين مليحي هو طالب جامعي سنة ثانية master spécialité automatique et informatique industrielle. Bon، pour le moment مع ال mémoire، donc تقدري تقولي بلي كملت قرايتي et même temps youtubeur صاعد ان شاء الله. ان شاء الله. Voilà، و un sportif. وقتاش بديت تنشط على اليوتيوب؟ اليوتيوب كان عندي، bon، déjà la chaîne فتحتها في 2000، في la fin تاع 2017، فتحتها في le 29 décembre la date. كيف جاتك الفكرة اصلا يعني؟ في bon، كيف جاتني الفكره، une fois كنت نمشي، والله كنت نمشي هكذا، نمشي في طريق. ما كنتش متاثر ربما ب les podcasts الاخرين كيما؟ لا لا، كنت نشوف انستينا، نتبعهم بزاف. non، نتبعهم بزاف، انستينا، ديزا جوكر، نتبعهم بزاف. Une fois كنت نمشي هكذا قلت انا شغل ديزا جوكر وانستينا شغل باش فايتك نتايا، علاش ما تيسيي شغل. ايضا افني ربما في الاول كان عندك ميول. Voilà. كان عندك ميول، تحب هكا. Bien sûr، اي واحد فينا يحب t'aborder des sujets. Voilà، exactement. Donc حبيت ديرها في قالب في اليوتيوب، في vidéo et tout. Voilà، قلت علاش ما نختارش فرصة وندير une vidéo ما شغل ونسيي زهري. ما كنتش حاب تكون مشهور كيما هما هكا؟ دوكا يعني كل واحد يحوس على الشهره. كان عندك هدف يعني على الشهره؟ Bien sûr، شغل جميع واحد راه في ال domaine يحوس على الشهرة ويحوس شغل هذا هو ال plaisir تاعها في الخدمة تاع اليوتيوب et tout شغل. D'accord، يعني كيف فتحت القناة تاعك، باش مش شنو ال sujet اللي بديت به؟ Bon، هكذا كنت قلت لك كيفاش كنت نمشي في الطريق هكذا normal. جاتني idée علاش ما نديرش، ما نكونش كيما الاخرين، les podcasts اخرين، les youtubeurs الاخرين. بديت كنت une fois مع صاحبي، نذكر بالمناسبة حمزه، كنا نمشيو هكذا، هو كان عنده كاميرا، انا فما كي بديت ما كانش عندي كاميرا. بدينا، واش قال لي؟ قال لي جمال، شوف ليك شي واحد يحب يدير les vidéos ونبداو، قال لي كاميري له. قلت له حمزه، قلت له والله عباك جاتني، انا عندي بزاف وانا نخمم نلقى واحد شغل كاميرا نيتو نبدا. Bon، كيما كان الحال، العشية في الليل اتيريتي sujet، كان عندي ال sujet الاول الحرقه. كان ذاك ال moment كانت بزاف هذيك الحرقه، كانوا les jeunes يروحوا. Donc بعد اغتنمت الفرصه، قلت ايبا اليوم نكتب sujet الحرقه. كيما كان الحال، بديت les paroles، نسمع les vidéos الاخرين، نشوف الاخرين وندي idée، ندي idée، ومن بعد ال idée نطورها انا في نفسي، نطور l'idée هذيك، نكتب. كما كان الحال، كتبت الفيديو الاخر هذاك. من بعد عيطت لواحد استوديو يخدم بودواو، عمي سالم نذكره بالخير. عيطت له، قلت له عمي سالم، voilà عمي سالم، نحب نسجل une parole. قال لي avec plaisir. رحت عنده، كيما رحت عنده جواي 10 تاع الليل، بدات ثم بدات l'histoire، سجلت هذيك ال parole. غدو من ذاك اتاكيت tournage. كان حمزه، كان حمزه. كانت كما يقولوا التجربة الاولى تاعك. كانت عندي التجربة الاولى تاعي تاع الفيديو، كان هذاك هو الاول فيديو. ومن بعد جا عندي صاحبي واحد اخر، كان صاحبنا سفيان، نذكر بالمناسبة ثاني. من هنا بدات الحكاية complète، بدات الحكايه، بدا كاميري منا les scènes، بدينا نخدموا les scènes. الفيديو هذا طولنا فيه شوية parce que كانت عندنا شغل première expérience، شغل ما عندنا شغل كيفاش. بدينا ثم، بدينا خدم scène هذه، خدم scène هذه، روح للبحر، روح من ال jardin et tout. ديمارينا، كملنا. طول شوية parce que كانت عندنا قلت لك الفيديو الاولى شغل ما تعرفش كيفاش تمشي العقليه. Exactement. Bon، بعد كملنا كامل tournage، اتاكينا ال montage. ال montage كيما المونتاج في ال début كنا نريحو نطولوا معاه شويه، mais في la fin دوكا شغل c'est bon، والف ال système، شغل كنا نديرو كيما دوكا نديرو مونتاج في عالم واحد اخر، audiovisuel ربما. Voilà، exactement، دخلنا عالم واحد اخر. تركيب في الصوره، في الفيديو. Voilà، donc كان لازمكم شوية ممارسه. Voilà، بصح دوكا كيما دوك خلاص c'est bon، parce que والفت دوكا تحكم ال rythme تاعك. عندك شحال انت ربما في اليوتيوب؟ عندك عام ونص؟ عندي عام ونص هكذاك، عام ونص، عام ونص هكذاك. قلت لي بديت بالفيديو تاع حراقه. تاع الحرقه، voilà. وكيفاش حتى يعني كما يقولوا دار boum، يعني directement وليد؟ Bon، هو علاش عالم اليوتيوب هذا طلعت نسبه المشاهده. شحال عندك يعني في نسبه المشاهده؟ شحال كاين abonnés عندك؟ عندي 21، normalement 21000. 21. 21000. D'accord. واش من الفيديو ربما اللي دار؟ الفيديو اللي دار ال buzz هو تاع وين بها يا بلادي. الفيديو تاع الفيديو هذا وين بها يا بلادي، انا لخصت واش صرا كامل في 2018، عام 2018 لخصت complètement. ودرت كنت نكتب les idées، قال في janvier voilà واش صرا، نكتب نخبي عندي في cahier، janvier، février، من jusqu'à واش صرا، l'essentiel شغل اللي باينين les idées. كما كان الحال، درت les idées هكذا. في la fin تاع presque في ديسمبر، في début décembre بديت نكتب. كتبت كما كان، حطيته في la fin décembre parce que résumé كاع من وصل في 2018. Très bien. واش رايك جمال دوكا نروحوا نشوفوا un extrait من les vidéos اللي bien sûr، avec plaisir. ومن بعد نهضروا عليهم شويه. انا اليوم جيت نهضر وماشي باش نهضر، انا اليوم جيت نرد على الناس اللي راهي حابة تستفسر وتقول لك على الشبيبة اللي راهي تهجر، على راهي تحرق وتقطع البحر. على بالي شبيبة كرهت، وعلى بالي ناس قرات ما خدمت، وشحال من عيلات قتلها الجوع وما هدرت، وشحال من فقراء في البرد بدفة ما حست. خلينا من الناس اللي عمرها بالنوم حست، خاطرش في لقمة ولادها حصلت. صح كرهنا ملينا، الحقوق كامل حرموهم علينا. فيديو مؤثر جمال. Oui، بزاف، même les paroles يقيسو كي تكون تمتع فيه بزاف. هذا هو الفيديو اللي قلت. هذا هو الفيديو الاول اللي خدمته، هذا هو الاول. يعني وكان تفاعل من قبل ربما المتتبعين ولا؟ يعني comme un débutant يجيب لك 8K راك. جاب لك 8K. 8K، صافي راك هايل. كي يلحق 8K شغل. Parce que la plupart des youtubeurs كي يبدا يجيب له 20. انت ما فضلت، انت يا ربما جمال حبيت تكون تبدا بالمواضيع الاجتماعية والشباب تانيك، باش تمس الشباب ايضا، المشاكل تاع الشباب. حبيت voilà. اللي تهم الشباب. اللي نديرهم انا الواقع. C'est pour la jeunesse. Voilà. يعني في المستقبل لك حاب تكمل على هذا الموضوع؟ Oui, bien sûr, avec plaisir. ماذا بيا نوصل le plus possible les messages. C'est quoi les buts تاعك؟ نهضروا على الاهداف. ال but تاعي ماشي باش ندير الشهره، ولا ال but تاعي والله ما باش ندير الشهره، ولا ال but تاعي انه هو نوصل toujours ال message، toujours نوصل le plus possible ال message تاعي la jeunesse، للشعب الجزائري. Voilà، ماذا بيا attaquer كاع شغل الواقع الجزائري، نحكي الواقع الجزائري، واش انا عايشين، واش. تما هذا ما يعني هذا واش. هذا هو الاخر تاع ال but تاعي، ماشي باش ندير الشهرة ولا باش نولي. الحراقه، ربما ما كانش عندك صديق ولا واحد في حومتك ربما كان حراق وتاثرت بالقصة تاعو ورحت درت الموضوع تاع حراق؟ Si، كان عندي صاحبي، كنت ما امنتش، parce que علاش؟ Une fois كنا كيف كيف نشفى في ازفون، كنا complexe. خط يعني pardon، يعني parce que التعبير باسلوب يكون عنده خلفية ايضا. اي، يكون عنده خلفيه، parce que علاش؟ انا كي نكتب sujet نعيش tant que انا راني حراق، tu vois. Donc انت ماشي حراق صح، بالك يكون واحد من افراد ربما العائلة ولا الحي ولا. الحمد لله ما كان حتى حراق، ما عندي حراق، mais عندي صاحبي ما عندوش بزاف حرق هو وخوه. والنتيجه؟ الحمد لله اللي وصل بخير، وهذا واش نقولوا. بصح quand même الحرقة تبقى حرقه. C'est risqué دائما، كما يقولوا يتحمل المخاطر هذيك. ماشي question مخاطر، وانت واش غير تبعد على يماك، جاي يماك تبعد على يماك و les parents تاعك، واش تسوى هذه؟ شغل dommage. كنت ربما تاثرت ب l'histoire تاعو. Voilà، تاثر بزاف، parce que باش تروح تخلي يماك وحدها، les parents، شغل ça se fait pas والله. D'accord. نطلبوا الهداية la jeunesse تاعنا، هذا ما كان. ان شاء الله. وشنو اخر فيديو درتو؟ اخر فيديو درتو عندي واحد 2 jours، يحكي على الواقع واش انا عايشين دوك هذا. يحكي على الواقع. وهدرت ايضا على المراه. Oui، هدرت على المراة الجزائريه، parce que علاش هدرت على المراة الجزائريه؟ كانت جاتني occasion، لانه كانوا يشوفوا بها بزاف المراه، شغل ما باليش كي تخرج تدخل. موضوع حساس. كانوا يشوفوا فيها بزاف شغل عيانه، ما باليش انايا. انت دوك دير روحك في بلاصتك، انت دير روحك في بلاصتي، دوك انا انت عندك اختك، انا عندي يما، عندي شغل ça se fait pas تشوف المراه، والمراة ماشي كيف كيف. صبحتني يديك jamais كذا كانوا كيف كيف، jamais تحكم على المراة من النظرة الاولى ولا ما باليش انا. يعني بالك من شكلها، بالك من Voilà, exactement، voilà، ça se fait pas تحكم على المراة هكذاك. انت درت فيديو. Voilà، درت فيديو المراة الجزائريه. الجزائريه، drapeau algérien. ربما كاين هنا يعني extrait ايضا اخر. نعم، نشوفوا دوكا un extrait من فيديو تاع جمال. بنت بلادي، أم، أخت، زوجة، نقول واش نقول ما راحش نوفيك حقك يا لالة النساء. الاستعمار حاربتي، واليوم بأعلى صوت قلتي نعم للتغيير لا للتخريب. مصدر الأمان ومنبع الحنان، داوي ولادك بلمسة، وفي وقت الحاجة عليهم تحامي لو كان برصاصة. وكما عاودتينا اليوم قفتي معنا وقفة الرجال وكثر. في وقت كيما هذا ما رضيتيش بالظلم والمنكر، ما رضيتيش تزيدي تشوفي ثروات بلادك تنهادر وشعبها يتحقر. خرجتي تهدر يا الحرة، خرجتي تهدر يا الحرة كما كل جزائري حر. اسمحينا إذا ضحكوا عليك كي زغرتي، كي الحايك لبستي، كي لاموك وقالوا علاه اليوم خرجتي، علاه مع الرجال تخلطتي، علاه كي لالياتك في الدار ما قعدتي. نساو بلي المرأة الجزائرية شاركت في الثورة ولنسى العالم كانت عبرة، شافوا صورتك وصوتك عورة، ونساو باللي حتى انتي عندك الحق في الهضرة، عندك الحق تعبري على آرائك الخاصة، عندك الحق تتكلمي في السياسة. يعني كنت قادرة. جمال، هذه الخرجة تاعك الدفاع على المرأة ما كاش منها بزاف الجزائر. Oui, malheureusement. تقدر تقول بالك انت الوحيد اللي درت فيديو هكا على المرأة. والله نتاسف الاسف الشديد. مازال ما شفتش انا فيديو يهضر على المراة هكا جزائرية، قيمة المراة. Voilà, exactement. كاين اللي يعرف قيمتها، بصح بالك ما يقدرش، ما يعرفش يعبر فقط. كاين وكاين، كاين وكاين، ça dépend. دوكا راهي مختلفين، كاين اللي بالك يشوفها عفسه مليحه، بالك اللي يشوفها هي. انت كيف كي جاتك الفكره؟ كان عندك le courage باش دير هذه الفيديو؟ يعني même تقنية التركيب وتقنية كيفاش يقولوا الاخراج عالية ايضا. يعني شفت باللي فيديو هذا يعني مختلف على الفيديو اللي درتو الاول على الحراقه. Parce que علاش؟ Parce que à chaque fois تسيي t'améliorer، voilà، exactement، à chaque fois تسيي t'améliorer روحك le plus possible تقدر عليه. هذه يعني هي. باش خممت دير فيديو على المرأة ما خداش وقت طويل؟ ما ترددش؟ ما ترددتش، parce que حنا نحكي واش كاين، شغل انا عشت اللحظه. هذه شجاعة ايضا. عشت اللحظه. انا شوف، انا ما نرضاش باش واحد يقول لاختي هكذاك ولا يما هكذاك. انت تقول الحق فقط. Voilà، يعطيك الصحه. انا toujours نهضر كلمة الحق، كلمة الحق نقولها سواء كانت حلوة ولا مرة كما يقولوا. وين درت التصوير تاعك؟ هذه هنايا كانت في كانت في ساكوار، في جردة ساكوار هذيك، وكانت ثاني في فوق la Grande Poste، كانت واد الاخرى، و même شوية في la Casbah. لا، في la Casbah. في la Casbah، شوية في les escaliers في la Casbah شغل. حتى تطرقت ايضا كما يقولوا تاريخ المراة الجزائرية بالحايك. Voilà، سيت نهضر le maximum على المراة الجزائريه، واش كيفاش كانت من قبل، كيفاش راهي دوكا، وكيفاش راهم يشوفوا فيها. انت كيفاش تشوف واقع المراة الجزائرية دوكا؟ من ناحية واش par exemple؟ من ناحية ربما قانون الاسره، من ناحية كان اللي يقول لك قانون الاسرة دوكا راهو يدافع عليها بزاف وزاد عليه شويه، يعني كان اللي يقول لك كاين بعض المواد ربما تمحي كما يقولوا الهوية تاعها ولا الشخصية تاعها tant que مراة انثى، يعني تخليها ربما تطغى على الرجل. انت توافق هذا الامر؟ يعني علاش هما يقول لك زعما شغل من نهار جاو اسمه مد لهم la liberté et tout. من واش من la liberté؟ انا شوف شغل باش راني نشوف normal. عادي بلي عندها la liberté. راني نشوف. عادي. لا لا، la liberté كي ديرها شغل كيفاش نفهم؟ هي عندها حدود بالتاكيد. عندها حدود، هذه مفروغ منها. عندها حدود. Normalement زعما الطفلة ولا سوا المراة شغل هي دير حدود لروحها، بلا ما شغل انت يجي واحد يحكم عليك، قال انت عيان، قال انت فيك. حنا دوكا الجزائر كما يقولوا الجزائرية دوكا راهي تقول راني بالك نعاني من هكا ونعاني من هكا، نعاني بالك من الاسره، من كما يقولوا دائما يقول لك مجتمع ذكوري. هذه والله اختي حنان، والله شوف زعما النساء تاع الجزائر تاعنا والله غير ما عايشين لاباس بهم، واحد ما يكذبش على روحه. كنت روحي بالك. ما راهيش مهمشه شوية في لا لا، كاين وكاين، bien sûr كاين وكاين. Même الراجل مهمش، ما نقولوش غير نساء برك، même الراجل مهمش، بالك تلقاه. هي منين يعني راك تقول مظلومة المراة؟ يعني وين تشوفها مظلومه؟ معناها راك تقول هي مليحه، راك تغني عليها اصلا. Bon، من ناحية زعما باش تقولي زعما شغل البنات، لا لا، بالك les mamans علاش تلقاها من الاخر بالك نقولوا كيما مقبل اتينا الفيديو الاول، بالك وليدها راح الحرقه، بالك وليدها مات الله يرحمه، بالك شغل toujours يبقى ذاك الاثر، المراة تاثر بزاف. المراة très sensible. Bien sûr، bien sûr، bien sûr. Donc حنا نهضروا على المراة الجزائريه، رانا نشوفوا ربما قوانين في بلدان اخرى تغيرت، كما قانون في تونس يقول لك المساواة بين المراة والرجل. هك توافق هذا الشيء يكون في الجزائر؟ يعني ما نوافقش، parce que شوف، ما نوافقش parce que شوف، كل واحد عنده بلاصة تاعو، المراة تبقى مراة والراجل يبقى راجل. لا لا، يعني ما كان درت فيديو عليها بصح ما كاش مساواه. صح، هدرت واش كاين، هدرت شغل واش كيفاش راهم يشوفوها. راك تقول الواقع، هو يقول لك انا يا راجل لازم يكون مساواة ايضا في الميراث. بصح راهي مساواة بيناتهم، راهي مساواة بيناتهم، وزعما حبت تخرج هكذا وبلا ما تشاور راجلها، راهي مساواة normal، هم عاطي لها la liberté totale، ما كاش. كاين اللي عندهم la liberté وكاين ثاني راهم يعانيو، يعني واحد كاين اللي يعانيو بزاف. بيوت الناس، يعني ما على بالناش واش كاين. Ça dépend، كيما نقولوا بالك المراة تكون مزوجه، ça dépend، بالك راجلها مزير، بالك راجلها عايش من قبل شغل تجارب. عايش حياة شغل صعيبه، شغل يقول لك انا ما يحبس مرته، ما يخليهاش تخرج، بالك ça dépend. كاين وكاين، دوك شغل كاين وكاين، كاين اللي راهي عايشه، كاين اللي مسكينه بالك راهي مقنوطه حتى ما تقدرش وين تصوري. كاين بزاف، كاين بزاف. حنا ما نشوفوش امور هكا بسطحيه، يعني نشوفوا المراة خرجت ولا ما كما يقولوا. Voilà، حنا الشعب الجزائري المراة هي ouverte ولا عندها يعني حنا الشعب الجزائري يروح يحكم لك ديك العفسة négative، يروح يحكم لك. لا لا، يحكم على الامور بطريقة سلبية. يعني voilà، toujours soit في المراة soit عفسه واحدة اخرى، toujours يروح لك من الباب السلبي. كي دير عفسه نتاعي انا يحكم لك هذيك العفسه، ما يشوفش بلي موراها واش كاين. ما انت درت عفسه شابه، لا لا، انت درت عفسه عيانه، صافي انت ماشي مليح. الحكم على، هنا ندخل في باب الحكم على الاشخاص. Voilà، jamais تحكم على واحد من النظرة الاولى ولا من geste ولا بلا ما تعرف. D'accord. جمال الدين مليحي، زميله ام الخير درتنا un portrait على احدى المخترعات، نقول المراة الجزائرية فحله. عندنا احدى المخترعات في هذا البروبرين، عفوا، اظن مخترع وليس مخترعه، معليش كيف كيف. ام الخير شافته مخترعه. ام الخير شافته مخترعه، معليش. ام الخير، نشوف نتابعوا مع بعض مشاهدينا الكرام البورتري اللي اعدته لنا ام الخير. عمر أويبة مبتكر شاب من ولاية غرداية، استطاع على مدار سنوات أن يخترع عدة ابتكارات على غرار فقاسات البيض وحنفيات خاصة باقتصاد الماء في المنازل واستعمال البصمة في الدراجة النارية. ال projet تاعي هذا اسمه الفقاسه، تسمى اللي تفقس البيض، فيها ال système automatique 100%. كي تروح électricité تبقى شاعله بال batterie، راهي تسمى مور هذه la machine، وكي تعاود تولي électricité عاود تبدل وحده l'électricité وتزيد تبعث لك message ثاني لل portable، تقول لك ثاني l'électricité راهي راحت، راهي تخدم بال batterie. حنفية ذكيه، تسمى كي تحط يدك مقابلها هنايا ولا اي حاجه، تسمى الماعن ولا اي حاجه، يتحل الروبيني وحده، وكي تعاود تنحي تسمى يدك يعاود يتسكر. وكاين l'appareil هذه تسمى اللي زدتها في ال moto، زايدة في sécurité، وهي تشعل ال moto بالبصمه، بصمة تاع اليد، وتكادنيها ثاني، تسمى دركا ما تسحقش كامل المفتاح. هذه الاختراعات التي ابتكرها هذا الطالب الجامعي نال بها عدة شهادات من مختلف المسابقات التي شارك فيها على المستويين الوطني والدولي، لكنه يعاني الآن من نقص في الدعم والمرافقة. نتمنى نتلقى الدعم المادي parce que تما باش نزيد نطور اكثر. ماذا بيا تما كامل الشباب اللي تما راهم حابين يدخلوا المجال هذا ما يلقاوش صعوبه، parce que كاين بزاف صعوبات، خاصة في جانب القطع، ما كانش تما في الجزائر ما كانش. هذا الإنجاز الكبير الذي قام به عمر أويبا يتطلب من السلطات الوصية الاهتمام به أكثر، فمثل ما ينجز هذا الشاب يمكن له أن يخدم الاقتصاد الوطني يوما ما. مشاهدينا الكرام، كان هذا بورتري لأحد المبتكرين الجزائريين الشباب اللي نحييهم من هذا البلاطو، اللي أعدته دايما الزميلة أم الخير. إذا لحقنا لفقرة إياد والموضة. صباح الخير إياد. صباح النور حنان، صباح النور جمال. صباح النور خويا اياد، الله يسلمك، بارك الله فيك. اذا ربما قبل ما نهضروا مع اياد، جمال، واش رايك في هذا البورتري؟ يعني بورتري هذا كان عفسه مليحة واش دارت الاخت بالخير او سميرة، ام الخير او سميره، دارت شغل تشجع في الموهبه. انا شجعت الموهبة تاع ال jeune هذا باش توصل ال message تاعو بالك توصل ال message تاعو باش يقبلك يعاونوه، بالك يوقفوا معاه، donc دارت عفسه شابه. ما ديرش زعما فيديو موضوع من هذا الباب، يعني المخترعين الجزائريين، كاين ثاني هروب الادمغه. Pourquoi pas، avec plaisir. شغل احنا نسي نهضر le maximum عفسه واش تخص في الجزائر، نهضر على واقع اجتماعي، نهضر ماذا بيا نهضر على رجل الناس، ماذا بيا نوصل le message تاعهم avec plaisir. Très bien. Alors اياد، نجوزو الفقرة تاعك، لكن بعد ما نشوفوا هذا ال jingle. Donc اياد، واش جبت لنا اليوم؟ Donc حنان، جبت لكم اليوم الفقرة نتاعنا تاع الموضة راح تحكي على الاحذية الرياضية، واللي هي دركا ولات من ستايلات نتاع الشباب، ولات من الالبسة الرسمية اللي تزيد في style الشباب تاعنا وللرجل عموما. يقدر المخرج تاعنا عمر يعطينا نبداو نشوفوا الصور. كما رانا نشوفوا في الصور هذه اخر موديلات الاحذية الرياضية لعام 2019 لمختلف الماركات العالميه. كما رانا نشوفوا هنايا في ال Air Max، ال Air Max هذه اللي راهم يقصدوها بزاف الشباب نتاعنا ويلبسوها ويقتنيوها بكثرة، لانها اول حاجة مريحه في الرجل، ثاني حاجة كما نقولوا حنا بالعامية تاعنا تلبس مع كلش، تجي مع كلش. ورانا نشوفوا في ال design تاعها شباب بزاف. وشركة نايك ابدعت في التصاميم لهذا العام، وكما مالفا معظم الشركات العالمية تنافس بعضها على احسن التصاميم باش تزيد المبيعات نتاعها وباش تزيد تحسن. دركا الشركات العالمية عليها نجحت في المنتوجات نتاعها، كي تخدم التصميم ما تخدموش على اساس انها تبيع برك المنتوج هذاك، لا لا، تخدم على اساس الموضة وعلى اساس style، باش الانسان هذاك كي يروح يشري، même تلقاي ال prix تاعها غالي، بصح كي تشري par exemple حاجة originale كيما هذه تشد لك عام وتبقى في la forme نتاعها، ما تروحلكش la forme نتاعها. كي تلبس تقدر تلبسها مع جميع الالبسه. يعني المراة، للولد، الطفل، طفل. دركا les Air Max، دركا les Air Max ولا النايك ولا الاديداس. ولا تلبسوا كيف كيف، سواء المراة سواء الراجل يلبسوا كيف كيف، يلبسوهم كيف كيف. وما فيش حرج، ما فيش عيب، لانه كي par exemple المراة كي تلبس هذا، كيما رانا نشوفوا هذا في هذا النوعية، بعد يجي على الراجل كيما هذه 2018، هذه اواخر، هذه خرجت في 2018. دركا المراة كي تلبس حاجة كيما هكا، بصح تعرف كيف تلبس معها par exemple pantalon jean كيما رانا نشوفوا. كاين même بنات يعني شفناهم يلبسوا هكذا ويلبسوا une jupe. كيما هاي نايك React هذه يا بعد تحطي معاها يا بعد في النايك React هذه تجي مع les jupes بالنسبة للمراة، و la couleur ال blanc هذه، ولا كيما رانا نشوفوا هنايا في اللون الرمادي بالاسود. هنا ديما نشوفوا اللون الطاغي، par exemple كيما هنا نقولوا اللون رمادي، شوفوا اللون الطاغي عليها. هنا تقدر تكاسيها مع بزاف، تنوع في الالبسة نتاعك، وتقدر تشري كيما par exemple تشري ال blanc، ال blanc تقدر تلبسه مع كلش، ال gris تقدر تلبسه مع كلش كيما نشوفوا هنا في النايك React هذه. بصح شوفي ال design، تقدر تعلق لنا جمال التصاميم راك تشوف فيها؟ Oui، بزاف شابه، parce que كيما قلت لي من قبيل، دوكا ما تقدرش تفرق بين est-ce que هذه تاع راجل، est-ce que يلبسها راجل ولا المراة. يعطيك الصحه. parce que شغل ولاو شوف style واحد ولاو، وكما قال لك خويا اياد، نوافقوا الراي، صح، c'est vrai، كي زعما كنت انت تلبس basket شغل كما نقولوا بيضة ولا noir، تجي مع كلش، تجي مع كلش، voilà، تجي مع كلش، تقدر تلبسيها مع une chemise. بصح دوكا الواحد واش يقول؟ دائما نشري الابيض والاسود، علاش ما نشري d'autres couleurs؟ Si كاين كيما les Air Max، كيما les Air Max اللي رانا نشوفوا فيهم، فيها لقينا فيها. فيها الالوان. بصح كيما قال لك هو، كنت تلبسي عفسه ما قال rouge، donc لازم لك عفسه هنا rouge، voilà، شفتي كيفاش؟ صح، كيما ال blanc، soit blanc ولا noir، تقدر تلبسيها مع noir، مع gris، مع في الصميم تاع حكاية les couleurs هادو ولا الالوان الجريئه. Par exemple كيما تلبس الروج، اسمح لي نكمل هذه برك، par exemple تلبس الروج، لازم par exemple تلبس شوميز ولا تلبس pull يكون روج، ما تصلحش تلبس complet blanc وتلوح للروج. سما كيما رانا نشوفوا هنا، هذه فيها ال rouge وال noir وال blanc. سما لازم يكون هنا التنسيق في الالوان. Voilà، exactement، كيما هنا تقدري تكاسيها، تلبسي ال blanc تجيك، تلبسي ال noir تجي، تلبسي ça dépend la couleur. تقول لي اياد ما يلبس ال blanc كاع ما ويلبس Air Max rouge. لا لا، احنا نحكيو على الاناقه، تسمى يقدر الانسان اللي ما عندوش الهيئة. احنا الاخرى تاعنا نسميوها الموضه، تسمى نعطيو التنسيق كيف يكون. يقدر الانسان، انا نلبس تلبس ابيض وتلبس تلبس ابيض، تلبس. لا، هو يهضر spécial على الموضه، تلبسي واش حبيتي. يعطيك الصحه. تلبسي واش. وانا قالوا لي جمال يحب النايك بزاف، انا قالوا لي يحب النايك، انا قالوا لي يحب النايك. تحب النايك. Voilà، شنو هو الجديد فيها؟ يعني est-ce que c'est les mêmes؟ يتبدل ال design تاعها. يجاوبك هو direct، tellement يتبع الموضه. شويه اياد. شويه، كمل، والله غتكمل ليدي، والله ما نخليها. طيب. يتبدل ال design باك، هذا واش كاين، هي toujours la marque تبقى نايك نايك، يتبدل ال design، بالك تقدر يزيد couleur جديد، بالك الخيوط ينقصوا في الخيوط، شغل ما كاينش عفسه à part design، ما كاينش عفسه اخرى، تبقى نايك نايك. Donc مشاهدينا، اليوم الموضة قدمها لكم جمال في حصة الموضه. جمال الدين مليحي، voilà. Précisé، précisé. زاد مليحي. كاين ثاني الرياضية يديروا بهم sport. C'est vrai. Donc هذه هذوما بالك يلبسوهم quotidiennement. Mais هذوك des souliers. كاين بعض، voilà، بصح كاين. شوفي، هو الاسم تاع الرياضه، الاحذية الرياضيه. شوفي، فيهم الاحذية وفيهم الرياضيه. الاحذية تقدر تلبسه كحذاء، soit في المناسبات تقدر تلبسه normal. دركا نشوفوا في نجوم العالم، كريستيانو يلبس costume ويحط له تحت Air Max ولا basket. Voilà. دركا هذه ولات موضة جديدة بزاف هذه. وشوفي، الشباب الجزائري راهو جد متحضر ويتبع الموضه، سما يعرف كي تجيب له انت كيما قلنا الاحذية الرياضيه، الحذاء تقدر تلبسه كموضه وتقدر تلبسه كرياضه. Voilà. Justement، بصح ما نقدروش نقولوا par exemple الحذاء اللي نلبسوه كموضه هو اللي نديروا به الرياضه. نقدروا. تقدري. يعني واش قلت بصح لك؟ كاين واحد معايير ربما ما للحذاء كان حتى الرياضي. معيار. ما كانش. Non، ما كان حتى ما كانش. معيار. ما كانش. Ah bon؟ ما ما كانش. دركا par exemple الرياضه، تلبس survêt Adidas بالتنسيق، تلوح لها صباط اديداس. ما تقدرش لابس survêt Adidas تلوح لها صباط Nike. Eh oui. على تلبس لها صباط كلاسيك. ولا تلبسها صباط classique. Exactement. بصح تقدر تلبس survêt كيما قادر تخرج تدور بها لبرا مع صحابك، كيما Voilà. قادر دير بها sport. Voilà. اه d'accord، parce que علاش حنايا كي نروحوا par exemple les salles de sport تقول لك non، لا، كاين هكذا، لازم تكون طالعه، لازم تكون Non. هذيك لا. هابطة. لا، احنا نحكوا على sport بصفة عامه، من انت راك ت préciser donc شغل les راح la salle. fitness، la salle. هذيك la salle وحدها. هذيك la salle وحدها. Ah, bien, c'est comme la question. هذيك عندك الحق. فهمتها. هذيك عندك الحق، عندك و c'est la même marque toujours، c'est Nike ولا c'est صح، ديما. لا، دوكا هو من Voilà. حقه، parce que علاه déjà la salle دوكا سياق la salle اخر، شغل toujours لازم تلبسي عفسه propre. C'est vrai. و déjà كاين شغل يا خويا، يا خويا، راك des راك chaussettes spéciales. يا خويا، راك. دق يوسف ما يوسف. هذاك. يعني نشوفك انت يعني branché شوية la mode. Bien sûr. انيق جدا، شوفي ال sweat كيف راهو حطوا الدنيا. Justement. راك Justement. تضربني بعيني، على بالي ما في بلاصه. تما خلاص. دوك اياد يقول لك واش المحلات هذوما تاع تاع بيناتنا هذه Air Max من اللي بعد. خرجوا جدد. من بعد. المحلات هذه شفت les Air Max والاخر في الجزائر دركا، خاصة في العاصمه. في العاصمه، سطيف، قسنطينه، هذو الولايات الكبرى. Oui. فيها les maisons خاصين بهذه même العلامات. تلقى les prix raisonnables. Raisonnables. Voilà، même les prix. Raisonnable بالنسبة للانسان، سما لاباس به. Par exemple نهضروا الصراحه، انسان فقير ما او كامل رانا فقراء. يعني قدو قد ما نقدروش حاله. نشريو. Voilà، ماشي مليون، فقير. 2 ملايين Par بزاف. exemple ما تقدرش تشري تقدرش، basket Voilà. ب2 ملايين ولا 2 ملايين، تقدر تشري بها كيما نقولوا لباس 2 Complet. مليون بالك هو Justement، بصح مسكين. Par exemple كيما هذوما les baskets. احنا شوفي المشاهدين تاعنا باش نحطوهم في الصوره، كي نديروا فقره تاعنا تاع الموضه، ليس بالضرورة ان نقول لهم البسوا هذا اللباس اللي راهو يدير ب 4 ملايين و 5 ملايين. احنا مجرد انه للفرجه وباش الانسان اللي يكون قادر يشري يشري، هذا هو. Voilà، الا عجبكم خبوا شوية دراهم تقدروا تشروا. صحيتي. هذه ولا ما كاين جاكوش راكم حلول. تشوفوا. لا، عجبكم تشوفوا كيما راني نشوف انا أنا واحد نشوف. من الناس انا. Exactement. زعما. Oui، exactement. واش عندك تانيك اياد؟ والله غير حبيت لكان تحبين commenter له برك les vidéos. معليش. هذا معليش. الإنسان. تفضل، تبعت لي فيديو تاعي في الكواليس. انا جمال معليش. من les fans تاعو، انا انسان اللي نحبه ونتبعه. عباك شو كلمة هذه، كلمة fan ما نحبهاش، شغل انا انت صاحبي ماشي fan. لا، لا. انت خويا، انا ما نحبش هذه كلمة fan. تعرفوا fan تاعك وتعرفوا. نعرفوا من فيسبوك. اه d'accord. شوفي. صح، شغل كلمة fan هذه شغل ماذا بيه، شغل حبيبي، خويا، normal، عادي، شغل تعرف. لا، شو قلتها لك، شغل راك فاهم ولا غير. شغل يوجد لك الشهرة العالميه. يعطيك الصحة. Avec plaisir، إن شاء الله. ان شاء الله يا رب. شوفي، انا تبعت الفيديوهات تاعو، والله خاصة تاع المرأة هذاك كنت نشوف فيه في Oui. قلت له الكواليس. بالك انت الاول اللي درت هو الفيديو. الاول وعنده أظن. كاريزما، عنده كاريزما وعنده شوفي، كاين فرق بين الشباب، نعاودوا نوليو شوية تاع تيك توك، وبين الناس هذه اللي تبدع. تيك توك هو اللي يمد les jeunes هذوك، بصح كيما جمال هو اللي يمد البودكاست. Bien sûr، هو اللي يكتب، هو اللي يخمم في الفكره، هو كيفاش النجاح العالمي ان شاء الله، بارك الله Puisque فيك. الجزائر راك Avec plaisir. Classé ان شاء الله العالمي Avec إن شاء plaisir الله. ان شاء الله. اياد، كلمة اخيره. يا خويا، شرفتنا ونتمنى لك النجاح. ان شاء الله. ونشكر المشاهدين تاعنا. خويا اياد. و même الجمال، قبل ما نختموا. قبل ما نخدموا نقول لك بارك الله فيك اختي حنان على الاستضافة هذه. الله يسلمك. وخويا اياد اللي كان في حصة الموضه، روحوا نشروا basket كيف كيف. بارك الله فيك، يعطيك الصحة جمال، شرفتنا، merci beaucoup. ميرسي. اياد، يعطيك الصحة تانيك اليوم على الموضوع تانيك مليح. مشاهدينا الكرام، وصلنا إلى ختام برنامج نصبح ديزاد لنهار اليوم. تقبلوا تحياتي وتحيات الطاقم اللي خدم معنا طيلة هذه الصبيحة. متابعة طيبة لباقية برامج قناة الجزائر تيفي، إلى اللقاء. يعطيك الصحة.